السلام عليكم. صوتي غيتسمع في شكل لانه ضاربني البرد، ولكن بغيت نجاوب الناس اللي كيدخلوا في التعاليق يقولوا لي علاش ما هضرتيش على موضوع الافارقة. على اخويا مازال باقي ما يتقال، صافي اللي عطى الله عطاه، stage الاخر هو هذا. لانه انا هذا الموضوع شفتو في 2020، وفاش هضرت بداو يسبوني ويا العنصرية وما نعرف شنو. نفس الحاجة فاش كنهضر على السواعده كيقول لك انت كديري لينا الفتنة وحنا كاملين مسلمين. نفس الحاجة فاش كنهضر على الجيران ثاني انت كديري الفتنة. اش بقى ما يتقال، اش بقى ما يتقال؟ عندنا المنبطحين وعندنا المداويخ، راه ما كاينش مناقشة معاهم في هاد القضايا الوطنية ديالنا. وغنبدا بالمغاربه، المغاربة السمرين ولا المغاربة اللي بشرتهم كحلة اللي كيتقرصوا من هاد الموضوع. حنا دابا كنهضروا على المهاجرين، كنهضروا على الافارقة ما تحت الصحراء. الا كنتي انت كتعتبر راسك مغربي وفي نفس الوقت كتقرص من هذا الموضوع، فعرف راسك انك الداخل ديالك ما حاش بالانتماء لديك الارض. مشكلتك هذيك، يعني انت اللي معقد، ما تجيش تعقد علينا. ندوز المغربيات اللي مزوجات بالعوازه، غنقول لهم عوازه لانه في اي بلد كتسماو كحلين ولا بيضين صفرين. حنا في المغرب كنقولوا لهم عوازه بالدارجة بلا ما تبداو تفلسفوا عليا. حنا بالطاليانيه كنقولوا persone di colore ولا persone nere، OK. المهم هادوك المغربيات اللي مزوجين بالعوازه.